باش نكملوا لا لوسون تاعنا على لو كروشي فيه بليزيور بوين وكاين دي بوين دو باز هادوك اللي نخدموهم نصيبوهم كل في كل باترون في كل موديل في كل دياغرام في كل كي نحبوا نخدموا ان اوفراج ولا هادوك لي باز نبداو بيهم ما يتبدلوش. و لا بروميير باز لو بروميير بوين سي لا شينيت السلسله يقولوها بالعربيه لا شينيت. وباش نبداو لا شينيت لازم نديرو لو نو كولي اللي يقولوا له الغرزه المنزلقه. تقدر الغرزه المنزلقه تقدروا ديروا ان نو هكذا ان نو اللي ما يعرفوش لي ديبوتانت اللي يبداو هذا وين رايحين يبداو الكروشي ديروا ان نو هكذا دخلوا الكروشي تاعكم هنا وتصيروا فوالا ديروا ان نو هادو اللي مازال ما يعرفوش كاع لو كروشي ما يعرفوش يشدوا لو كروشي ديري ان نو هكذا دخلي لو كروشي وزيري فوالا كي ديري هكذا واش ديري تشدي لو كروشي الخيط تاعك تشدي الخيط تاعك شوفوا بهدايا هاد الصبع الصغير تشدوه ومن بعد ترمي هذا هنا وتشدي هكذا تشدوه الخيط بالصبع الصغير هنايا هكذا ترمي هذا هنايا فوق هدايا وتشدو هكذا وتدخلوا فوالا دخلوا لو باك تاع الكروشي هذا هو لو باك هاوليك هذا هو لو باك توجور لو باك يكون لتحت ما يجيش هكذا يجي توجور لتحت كي ديروا هكا ما تقدروش تشدوا الخيط يهرب لكم ما تقدروش تدخلوه الخيط ما يدخلش بصح كي تخلوا لو باك لتحت هاد لو باك هدايا تخلوه توجور لتحت كي ديروا الخيط هكذا كي ديروا الخيط يجي فوق الكروشي يجي فوق الكروشي ولو باك لتحت فوالا الخيط يجي فوق الكروشي ولو باك لتحت ومن بعد تجبدوا الخيط هكذا هذا الخيط هدايا انا شايدينه بصبع فوق هذا الصبع تجبدوه هكذا لعندكم تجبدوه لعندكم وتدخلوه في الغرزه في هذيك لو نو اللي درتوه دخلوه في لو نو اللي درتوه نعاودو ديروا الكروشي تاعكم تحطوه هكذا لو باك لتحت لو باك توجور لتحت لو باك يقابل يديكم فوالا يقابل يديكم ومن بعد يجيكم فاسيل تجبدوا الخيط يجي معاه الخيط يجي اوتوماتيكمون معاه فوالا وتخرجوه في العقده اللي درتوها هذا يقولوا هذا اللي خدمتوه دركا هاد لو بوين هاد لو نو اللي خدمتوه هاد لو بوين يقولوا لو نو كولون الغرزه المنزلقه فوالا هذا لو نو كولون لو نو كولون وحده ما يدير والو الوغ كي نديرو بليزيور نو كولون كي نديرو بليزيور غرزات منزلقه كي نديرو بزاف هكذا هادي نقولها لاشينات السلسله هادي لاشينات السلسله بالعربيه يقولها السلسله فوالا هاي ليك هادي وجهها السلسله لاشينات ولاشينات على حسب لوفراج شاك اوفراج شحال لازم له من شينات شحال من ماي هكذا تقول اون ماي دو ماي 3 ماي هايليك هنايا باش نفهمكم مليح هايليك هكذا كاين هنا اون ماي هذا الاولى العقده الاولى اللي درتوها ما تتحسبش تحسب هنا اون ماي دو ماي 3 ماي 4 ماي ومن بعد كل اوفراج وشحال لازملو من ماي كاين لازملو 5 كديري بتيت اوفراج كاين لازملو 10 كاين سا ديبون كل اوفراج شحال لازملو انتي واش راكي حتخدمي فوالا هذه تقولها لا شينات دوك نوريلكم التصويره تاع الغرزه المنزلقه هذه ما باش تبان لكم مع الضوء هذه يقولها الغرزه المنزلقه فوالا هاد الغرزه منزلقه سي لو نو كولون فوالا هذا لو نو كولون جو سي با اذا يبان لكم مليح الضوء فوالا استناو هاي ليك لو نو كولون
voilà. Ou le nœud coulant نديروه هكا نصيبوه مرسوم في من بعد نشوفو كيف نوريلكم كيف تصيبوا لو نو كولون، كيف تقراوه في الدياغرام. كي نلحقوا الدياغرام نشوفو كيف نديرو لو نو كولون. الوغ هذه لاشينات. وباش تعلموا تمشوا يديكم لازم تخدموا لاشينات. خدموا ما تخافوش، خدموا متر زوج 3 4 5، خدموا حلوا عاودوا، خدموا حلوا عاودوا حتى الكروشي والف يديكم وتوالفوا تشدوا الكروشي وتستعملوه. وهي باش تخدموا مليح لازم لكم ان كروشي ليس، ان كروشي ليس باش يفاسيليتي لكم الخدمه، ان كروشي ليس باش يمشي لكم مع الخيط مع الصوف. وخدموا دو بريفيرونس خدموا بون لان خشينه شويه باش تقدروا تخدموا، باش تقدروا تشوفوا الخدمه تاعكم، باسكو طونك مازال ما والفتوش تجيكم صعيبه وتجيكم مزيره. رخفوا الماكسيموم حتى وين توالفوا وخدموا لاشينات، خدموا 2 3 4 متر 5 متر حتى وين خلاص تولوا تخدموا فيها بلا ما تشوفوا بلا ما والو. فوالا هاي ان شاء الله لا بروشين لو بروشان بوين ان شاء الله. à la prochaine.